بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الفل على احلى متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بالف خير يا رب. شايفين الشارع اللي قدام حضراتكم ده شارع 87 جنب شارع 89 مباشرة. معانا فيلا رابع مطل من على البحر، يعني رابع فيلا مباشرة. دي الفيلا اللي قدام حضراتكم دي مكونة من 2 غرفة. هنشوف مع بعض الدور الارضي والدور التاني والدور التالت، هنشوفهم مع بعض. وهنا كده بنوضح ان الفيلا على الشارع الرئيسي، قريبة من الكنيسة وكمان المسجد اللي موجود في 89. يعني الفيلا في الفاصل ما بين 87 وبين 89. طبعا شواطئ التمانينات دي شواطئ العائلات. وهنا تاني بنوضح المسافة ما بينها وما بين البحر، يعني على بعد ما فيش دقيقة بتكونوا في قلب الشاطئ. ودي كده الفيلا اللي موجودة معانا على الشارع الرئيسي. يلا بينا، اللي لسه بيشوفنا لأول مرة يعمل اشتراك ولايك وكومنت حلو، وتعالوا مع بعض. اول حاجة كده حبايبي هنشوف الدور الارضي. عشاق الدور الارضي يدوسوا لايك، وتعالوا كده مع بعض نشوف تفاصيل الدور الارضي. اول حاجة كده دي البرندة، بعد كده هنشوف تفاصيل الشقة من الداخل. دي كده الصالة، فيها ترابيزة بكراسي وفيها التلاجة. ده كده المستوى، وده المطبخ، وده الحمام. ونشوف مع بعض كده تفاصيل غرف النوم. كل غرفة فيها 2 سرير وفيها الدولاب والمروحة. سعر الأرضي نفس سعر الدور التاني اللي هنشوفه مع بعض. دي الغرفة التانية فيها 2 سرير، فيها الدولاب وفيها المروحة. السعر للمدة 250، و3 أيام سعرها 300. يعني اللي هياخد مدة 250 اليوم، واللي هياخد 3 أيام بس هتبقى سعرها 300. وزي ما وضحت رابع مطل من على البحر. يلا بينا كده نشوف الدور التاني. نفس الكلام، دي الصالة فيها ترابيزة وكراسي. ودي الغرفة 2 سرير، فيها الدولاب، تسريحة، المروحة. ونفس السعر. اللي حابب يحجز الأرضي موجود، واللي حابب يحجز الدور التاني أو الدور التالت موجود. طبعا اللي حابب يحجز أكتر من شقة موجود. ده كده المستوى. نفس السعر بتاع الدور الأرضي هو نفس السعر بتاع الدور التاني والدور التالت. اللي حابب يحجز أكتر من شقة يتواصل معانا. ده كده المطبخ والحمام. زي ما وضحت السعر تاني 250 لو هتاخدوا أسبوع، لو هتاخدوا مدة بسيطة زي يومين أو 3 السعر هيبقى 300. والناس اللي حجزت معانا في الشقة دي ياريت تكتب تعليق ايه رأيها في المستوى وكمان في مصداقية القناة. تعالوا مع بعض كده نشوف آخر حاجة في الشقة، البرندة بتاعتها. الناس بقى اللي بتحب الأدوار العالية وبتحب تصيف في الدور التاني أو التالت، متوفر معانا إن شاء الله رقم التليفون 010 6 39504553 للحجز من خلاله، سواء التواصل عن طريق الفون أو عن طريق الواتس. يا رب يكون الفيديو عجبكم. إن شاء الله معانا عروض ممتازة جدا، مكملين معاكم المصيف كمان لغاية آخر 9 وكمان أول 10. يعني ان شاء الله مستمرين معاكم لغاية 15/10. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك والتعليق الحلو. مع السلامة.